خلاص ندير بناقصه ونرجع للناس. حنا وصلنا لبوزنيقه لير دو روبو. انا شو افيك رويس كيدير سي بيزوان وصافي غادي نفطروا هنايا. ايوا ما تبعدش، غادي نفطروا هنايا في بول وصافي ومن بعد نعاودو نشدو طريقنا نرتاحو شويه ونوقدو شويه نشوفو حالتي حاله. مي صراحه شي كونطونط. ايوا ديش بساله قهرني هاد الكلب دارت خد بيتيز اليوم. حاول راحوا الو حنا وصلنا لمراكش، ولكن بون حنا ديجا كنشوف واحد لوطيل سميتو اوليفيا شي تخربيقه ريفجي حدا الصاد، وداروا لنا ان موفي كو. وموالفه انا ديما كنجي لهاد لوطيل هو اللي كنجلس فيه انايا في مراكش، وكنجيب معايا ديما غويس مامي. وهاد المره با اي نوزون في ان سال كو، جاو قال لك لا حقا لي شيان نو سون بلو ادمي وما دايرينها ني في السيت ني في ريان دو تو. دونك با غويس هاي برايز اون كوبي هاد بقينا كنقلبوا ولا فين نخليو لو شيان. صافي هادشي اللي كاين. صراحه الجو خايب حيت الصد ماشي خايب نو، الجو زوين ولكن يفي ترو شو، يفي فريمون ترو شو. ديما اللي بغيتي نبرا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. نمشيو نحطو الكلب نمشي ناخد ان كوفان داكشي فين الناس نصاحب تختي. وصافي هادشي اللي كاين. نتوما معنا في هاد الفلوق. الوغ انايا بدلت حويجاتي جو سوي ماكيي باش نخرج. بصراحه شي ترو كونطون ديت لا. انا مراكش كنفرح كنت اختي موا اوسي. مراكش انا كنحط رجليا في البيس صافي كنفرح تيطلع لي المورال. جادوغ لا فيل و جو بونس راكم عارفين سكنت فيها دوبي 10 دابا سكنت فيها 10 سنين. اي جي دو مال ام سيباري دو هاد المدينه هادي وجادوغ اشاك فوا نجي لها. توت لي مانيا ما قديناش نتفرقوا ليها اشاك فوا كنجيو ندوزو كيلكو بتي جو. صافي دابا غادي كنتسنى غير ماما واختي يوجدوا باش نخرجوا حنا نتغداو. اليوم عشيه شوبينغ غنديكم معايا. الا جات لو فلوغ غارني غادي نحطو لكم كامسا، سينو جو فو لا كوبلي مع لا جورني دو دومان. sachant que la journée de demain je pense خلينا غير vraiment chill الراحه بيسين غادي نعوم مزيان. درت لي بتيت باغيت هنايا باسكو ما عجبني خليتهم. كنت درتهم مي بور مو ماكيي وفي الاخر فاش شريت الماكياج عجبني دوكو خليتهم. وصافي هادشي اللي كاين. نجيكم معايا ليتس جو. دونك حنا جينا البلازا pour faire un peu de shopping parce que الصراحه عندي quelques événements غيكونوا ان شاء الله في كازا. دونك pas longtemps راكم كتعرفوا فاس y a pas de magasin donc انا j'en profite pour faire un peu de shopping هنايا. دونك تغدينا قبيله في امنيه صافي لونطون ما مشيتش. تغدينا تما انا وما سير وسا كوبين وصافي. دابا حنايا غادي نديروا لو شوبينغ وغادي ندوركم معايا. كنقلب على اون فيست هكا اون روب لا باردون. لقيت هادي شي
artiste radie. Après, en camel, en noir ou d'autres couleurs, mais ça hamch bien avec camel. Je sais pas ce que vous en pensez, dites-moi en commentaire. Alors, on a fait ça très classe. Malheureusement, ma casse-banche qui m'a eu le mais elle est vraiment jolie. شوفوا لي هذه دابا فبتسوق حبسات الفو روج والفو روج فيه 1 minute et demie. اللهم نحيدوا لك سي بون مالكم سبوتي. لا ضروري كنهز معايا اون بودغ انايا باسكو ضروري وغنمشي دابا نشوف حماتي دونك ما خصنيش نمشي كنبري نمشي هكا مازال مازال انا دقيقه وغادي ندير بلوس. انا هازه معايا مون بتي غلوس فينتي بيوتي لو غلوس بومب باقي بشويه. دونك صافي حنا خرجنا من سالينا من شوبينغ من بلازا اكسترا. دابا غنمشي نهز ماما باش نمشي لعند حماتي بلاش نحيدو ايد راديو. نمشي نشوف ما بيل مير مازال نمشي نشوف ما بيل مير وما بيل سير باسكو جات من كندا. سي بارتي. Amis, on se retrouve le lendemain. ما vlogueش الصباح دونك دابا il est 14h30. الصباح صراحه فقت بقيت غير كنخدم في الدار ما خرجتش. ماما واختي خرجوا مشاو قضاو دي تروك انا جلست فريمون غير خدمه. كنت قلت بلي غادي نسافر ما غاديش كاع نقيس لا خدمه لا والو ولكن خرجوا لي دي تروك على امبروفيست دوكو خرجوا لي دي امبريفو دوكو جلست جي بوسي مي سي با تري غراف. دابا وجدت راسي لبست اون بيتيت روب شين مع ان بوستي بلون ودرت الميك اب ديالي روج على ليفر سي لو سبايسي غريج دو سي ساناناس بيوتي صافي لاشز وصافي شعري هاد المره درت لي بحال هكا حيت هذيك القصه. ودابا جو مابخيت اسورتيغ مونجي وصافي المهم غادي نخرج غادي نتسارى غادي نمشي ندير ان بو عاوتاني لي ماغازان اليوم غنمشي شويه الميناغا مول. وابري لي شي دايره افيك ما بيل سور خت مهدي وراجلها باش نخرجوا باسكو صافي تري لونطون ما شفتهمش. شفت راجلها صافي زي 2 ans ما شفتوش دونك فريمون توحشتهم بزاف دونك غادي نخرجوا كتسمعوا الهضره كاين اختي وصاحبتها وداكشي راه محركين في الصالون. دونك on va sortir on va aller prendre un café ولا جو سي با توت لي مانيير غنديكم معايا فهاد النهار هذا وصافي. المهم راكم كتعرفوا لي فاكونس ما كنديروش غران شوز كنديروا فريمون ريان دو سبيسيال مي بون صراحه اليوم الجو زوين ما صبحاتش داك الشوم وداك الصد بحال البارح دوكو سي كول. خيتوني دوزت عاوتاني البلازا بور ريفير دي بتيز اشا عرفتو والله الا فريمون الهلا يخطيكم عليا وصافي. يا اون ابوني لي خدامه في شي سترادي و سي انا نوقف هنا باش نهضر معكم. الترافاي شي ستراديفاريوس والبارح شافتني كنقلب على دي تروك وما لقيتهمش. لقيتها اليوم مصيفطه لي ان ميساج في انستغرام قالت لي نهيله تي سي داكشي اللي كنتي كتقلبي عليه راه يلا حطينا اليوم في الماغازين بغيتي دوزي دوكو دوزت وخديت داكشي اللي كنت باغا اون فيت ماشي كاع داكشي اللي كنت باغا مي بون اون بارتي باسكو داكشي الاخر ما جانيش ما عجبنيش او فينال. دونك صافي دابا انا غادا للطوموبيل بوغ الي جو بونس نهز اختي واقيلا نمشيو شي قنت. المهم نتوما معايا ما فلوقت لكم حتى حاجه شي فريمون ديزولي راكم كتعرفوا واش كنكونوا مع لا فامي وداكشي وشحال هادي ما تشوفتوش راه شوفوا غايس زيد نشوفوا نصاحبت ما سير مسكين توحشتو ماما صافي حنا غادي ندخلوا دابا للدار. كوكو طلعت لك موراك اجي وين جي كوكو Elle est très excitée. Elle adore jouer تاهي. غايس غايسي شو بغات لي معاه
تطلع فوقه. ويتو شو مش على منظر العار. اي وين انتي؟ السباتو اش يلعب معاه؟ بغي يلعب معايا. اجي غويسي اجي فيان. لا انا بعقل. اجي ماما اجي. Les amis, on se retrouve le lendemain. انا يلا فايقه باينه شي باينه في صوتي. خرجت دابا باش نفطروا وشتو فينالمون جا ان فلوغ في طول لو سيجور. راك عارفه فاش كنكون هكا اون فاكونس غادي نشوف لا فامي وعندي دي تروك ا فير اي تو ما كنقدرش زعما كنقدر نفلوغي ولكن لي فلوغ ما كيجيوش تري ريش دونك فوالا من الاحسن يجي ان فلوغ بحال هكا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نخرج نفطر من بعد غادي ندوز كاين واحد لو صالون دو كوافير هنا في مراكش كو جي انفي دو تيستي اللي هو بيوتي لاب. Je sais pas si vous connaissez ou pas. Si vous connaissez, il a déjà مشيتو عنده قولوا لي en commentaire. ما غادي نمشي باش نصايب مي شفو وصافي هادشي اللي كاين. بعد غادي نمشي عاوتاني نخرج نقضي دي بتي تروك. خدنا نمشي للسينما باقي شوفتي في السينما زعما مشيتش مي فوالا نقدر نمشي لابخيم والعشاء عاوتاني غادي نمشي عند حماتي و ما بيل سور باش نجلس معاهم شي شويه غادي نتوحشهم دونك غادي نمشي نجلس معاهم شي شويه ندوز معاهم هكا شات الوقت وصافي. وصافي هادشي اللي كاين. نتوما معنا دابا نمشيو نفطرو. يس ناري شوفوا الصباح شي توت بوفي. شوفوا وجهي من فوق. اني chez Beauty Lab صايبت لي شفو صايبت المرة au Steampod صراحة très belle expérience عجبني بزاف شعري. je vous en ai fait une revue sur la story Insta. صراحة vraiment عجبني الحال. mes cheveux sont hyper doux hyper souples rare فاش كيكونوا vraiment mes cheveux هكا. وقيلا je vais investir في un Steampod. وهنا دخلت اللوتيل. شوفوا لا بيل فيو هادشي كيبان لكم نتوما. دايره اليوم كنت باغا الصراحه نبروفيتي من لا بيسين نعوم ونتمش مع راساتي ولكن لا جورني شارجي ولي شي بغيت نمشي شوفوا الدراري ما غاديش يفهموا ولكن البنات جوبونس يفهموني. العشيه بغيت نمشي نشوف حماتي وروسي وميمكنش نمشي هكا وشعري مخربق. دوك مشيت صايبتو دابا راه شعري ما نقدرش نوم لا بيل في. ودونك صافي انا دخلت لوتيل قبيله دزت المرجان غابيدمون دزت عند المصور باش خديت انا البوم فوتو باسكو شحال وانا كنقلب على نجولي البوم فوتو باسكو كانت لي تصور انا ومهدي وداكشي وبغيت زعما نديرهم في الالبوم باش ان شاء الله نهار ندير ولادنا نوريهم داكشي. دونك صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نجلس في بوس ان بو في كل اللي كنبري غادي نغوبودغي وغادي نرتاح ان بو. وبعد غنمشي ندوز لختي وصاحبتها وغادي نخرجوا اونصومبل اون فالي بروندر ان بتي كافي في شي قنت وصافي. حقا نوريكم شنو شريت البارح والبارح. نوريكم ولا لا قبل قولوا لي en commentaire واش تشوفوا ولا لا. نوريكم باسكو ça peut être sympathique. بون غادي نوريكم كاسكو جي اشتي. الوغ اول حاجه بدا جي اشتي هي لو تيشيرت اللي انا لابسه دابا نقلب لا كاميرا تشوفوا. دونك جي اشتي هاد لو جولي تيشيرت هذا من عند ستراديفاريوس ب 199 درهم. il est très très joli fait des strass et des perles. j'aime beaucoup simple un basique. من اكسسورايز جي بري ان بتي كارني باسكو راكم كتعرفوني انايا جو نوت ديما مي زيديت فيديو في ان كالبان بحال هكا كان سولدي ب 33 درهم. دوكو خديتو فيه لي بتي بانان جو تروفي سا ريغولو دونك فوالا. ندوشي نيويوركر هو المغازان اللي كناخذ فيه لي بازيك ديالي باسكو تقاشر دي باردور اكسيتيرا كناخذو من تما فريمون بحال بريمارك. دونك خديت هاد لولو هذا ديال التقاشر فيه 7 لي بير ب 50 درهم وصافي خديت هكايا دي باردور كيتحالو في البيض سي بون هوب سي بون. دابا بارفوا جي بري ان شابو بور ليفير و بور لوطون. نتوما شوفوا شحال لي مانيفيك
il est trop beau. شحال وانا كنقلب على هاد الجور دو شابو فهاد اللون هذا وانفا لقيت وتا الثمن ديالو كان مناسب 250 درهم. انتما شفتو c'est vraiment joli, très sympathique pour l'hiver ou l'automne. J'aime beaucoup les chapeaux. Zara des escarpins. Les escarpins de الفيشي حمقوني très joli. وانا ما عرفتش شحال ما كنشري تاع لي اسكاربون تاع لي طالون كيجيني جي با اسي زعما سي دي انديسبونسابل واحد خصهم يكونوا عنده في كاع الالوان. دوكو خديت هذا هكا افي كروكو في الفوشيا. اي بور فينير خديت هاد لا كومبي. En fait, c'est une combi short من عند Stradivarius. المهم هاي اللي كيفاش دايره ما غاديش تبان لكم حتى لبسها ان شاء الله نوريها لكم في انستغرام ولا في شي فلوغ. خديتها ام وخديتها ب 400 درهم. So that's it. Donc ça fait دابا انا غادي نخرج فالي نتغدى. il est déjà انا تشيككت بالشابو. il est 17h. الخمسة هادي انا عارف غادي نمشي نفطر نتغدى. زعما فطرت بكري اليوم اون بليس فطرت مع ماشي بكري بزاف مي بون فطرت مع العشرة. دونك صافي جو في سورتير وانتكم معايا. ليتس جو. On se retrouve عاوتاني le lendemain. Ça fait حنا واجدين pour le départ. Goodbye my lover. باي باي مراكش. باي باي الصاد. صراحه فات انا الصاد ولكن المهم. دونك اون ريبار. انا جايه نشوفو كي الماء باسكو داير لا كريم هيدراتون. جو مي ماكي با في الطريق باش ما بو ترتاح. سي امبورطون. او صافي بيتيت ابديت على ما بو. نتوما كتشوفو سي با لا جوا مي سي شنقولك هادشي لي طلع غادي نصبر معاه حتى يمشي هادشي. سي دي بيريود ما بو كتولي هكا. وصافي هادشي اللي كاين. البارح حقا ما عرفتش قلتها لكم في الفلوغ ولا لا. صايبت شعري شي بيوتي لاب ستيم بود. حتى لحد الان عرفتو شعري شحال طاب. عجبني بزاف تصايبه بستيم بود. كي والو جو في انفيستير خاص صراحه وراه il coûte un peu cher. لو ستيم بود بور الناس اللي ما كيعرفوش سي ان ليسور اللي كيصايب بلا فابور بالبخار ديال الماء. Du coup, qui s'habille comme Charcom, en même temps, il le gagne, il va pas le soigner, mais il va le rendre plus brillant, plus souple, etc. Donc voilà. Donc, je vais investir qui coûte entre 2000 et 2500 dirhams, lisser, et ouais. Mais bon, c'est un bon investissement, ou surtout pour des gens qui savent bien charhom et tout, ça peut être sympa. Donc voilà, on a dit pas, mais probablement on dit mais pas maintenant. Je suis. صافي هادشي اللي كاين. صراحه مسخيناش بمراكش وصافي اون سابريت ا ريبارتير. داكشي علاش جو في كلوتوري هاد الفلوغ دابا نيت. جيسبر الفلوغ يكون عجبكم وجيسبر تكونوا دوزتو وقيته زوينه معايا وجيسبر نكون فوالا نكون درت لكم ان بو فلوغ اللي يعجبكم تو سامبلومون. دونك الا عجبكم ما تنساوش بيان ايفيدامون ديروا لايك وشاركوا القناه الى اول مره تفتحوا لها اون فيديو ديالي وكملتوا معنا هاد لا فيديو حتى الاخر. فما تنسايش تشاركي القناه باش تبقاو تشوفوا الجديد ديالي تو سامبلومون. تفعلوا الجرس باسكو واخا تابوناو يوتيوب ما كيخرجش لكم مي فيديو كيقول لكم شحال هنا لا خرجت من نوفل فيديو. داكشي علاش تفعلوا الجرس سي امبورطون. وصافي انا جو في دي انورم بيزو ونتلاقاو تري بروشينمون ان شاء الله بور اون نوفيل فيديو هنا على القناه. غرو بيزو باي.